شكرا. إذا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا البث المباشر الجديد من ضواحي سطات، يعني بالضبط من السوق الأسبوعي سيد العيدي. يوم الخميس كيعمر بالضبط من نهار الخميس، يعني غادي تشوفوا معنا الأجواء ديال السوق الأسبوعي ونتعرفوا على الأثمنة ديال الخضر والفواكه. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي، اجواء ديال السوق الاسبوعي سيد العيدي. يعني حيد هذا الميكرو، حيد هذا الميكرو، حيد الميكرو على السلم. مرحبا. اذا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي، كما كتلاحظوا معنا على المباشر من السوق الاسبوعي السيد العيدي، يعني كما كتشوفوا معنا اجواء، يعني الناس كيتقداو، الناس يعني كياخذوا الحاجيات ديالهم. شحال الثمن ديال البطاطا وديال الخيزو؟ كلشي 120. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي، على هذا البث المباشر من ضواحي سطات، من السوق الاسبوعي السيد العيدي. بصح شحال دايرة البصله؟ هكا هو صاحبنا هو. شحال الثمن ديال الدلاع؟ الله يحفظك السين، الله يحفظك السين. ماشي طويل اليوم، شيطان ديال القناة. الله يحفظك. شنو القناة؟ شوف تيفي. شوف تيفي. كما كتشوفوا معنا دابا الاثمنه ديال الدلاع 3 دراهم، يعني كاين اقبال على الدلاع، يعني في هذا الوقت هذا وفي اليوم، يعني كاين اقبال في السوق الاسبوعي ديال السيد العيدي. بالنسبة للناس كيبغيو المليح، كيقلبوا دائما على الجودة وال qualité. الثمن 3 دراهم جد مناسب. يعني الدرويش يقدر الدرويش ياكل الدلاع بالسيريال، الدلاع ما غالياش. شحال الثمن كيتراوح ديالها؟ كاينه من 10 كيلو حتى 20 كيلو، من 600 حتى 12. يعني الدرويش يقدر ياخذ الدلاع وياكل الدلاع، كيدي وحده يدي جوج دلاع، كان 180. 3 دراهم راه ثمن جد مناسب بزاف. مزيان المواطن المغربي ياكل الدلاع، يدير ال vidange للكلاو ياك بعدا. بسم الله. شكرا شكرا لك. كما كتشوفوا معنا يعني اجواء ديال السوق الاسبوعي. يعني الناس كتغدى، يعني الغدا غدا الجمعة، يعني كاينه الناس كيديروا الكسكسو، كيتقداو يعني القرعة، كيتقداو يعني اللوازم. شحال الثمن ديال القرعة؟ الثمن ديال القرعة شحال؟ هذه شنو كتسمى هذه؟ هذه الطيليه. قرعه شحال؟ 140. هذه 10 دراهم. شنو الفرق بيناتهم؟ شنو الفرق بيناتهم؟ بحال بحال. وعلاش هذه رخيصة وهذه غالية؟ يعني المذاق فيهم مختلف ولا؟ يعني هذه مزيانه للدرويش ديال 140. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي، الرحلة ديال الدجاج. شحال الثمن ديال الدجاج؟ شحال الثمن ديال الدجاج؟ يا اخويا 300 ريال في الكوري. الكوري دابا شحال كتبيعوا نتوما؟ 220 320 320 330. ومارادونا 260 260. يعني كاين اقبال الدرويشي يقدر يعيش ياكل عاد يموت ياك بعدا. دايرين العطاره كلشي شبعاني، ما خاصنا حتى خير. الله يعطينا الشتاء. امين امين. الله يسخر. امين. شوف فين مرحبا. علي عنده البواسير، عمر البواسر، هادي البواسر، الطيبين ديال البلد، هادي اليسود اللي عنده الكابي ديال الأمراض، وهادي الساحة، وهادي السابة، والناس السوقين، وهادي بين راسهم، واللي ظهرو مريض، واللي الكابي مرض، واللي عنده الشهوة. يعني كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة الشعب، قناتكم شوف تيفي، يعني جولة بالسوق الأسبوعي السيد العيدي ضواحي سطات. يعني الناس كتقدى، كتجي السوق الأسبوعي، يعني كاين غير سوق واحد هنا في السيد العيدي. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي، الناس كيتقداو يعني الخضار، الحلويات. يعني هذه هي الحلوة ديال السوق كما كيقولوا، ياك معلم، حلوة السوق هي هذه، حلوة السوق. يعني كاين اقبال شوية على هذه الحلوة وعلى الثمن مناسب. شحال كيتراوح الثمن ديال الحلوة؟ هذه ب 16 درهم والاخرى ب 12 درهم. شكرا. اذا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي، كما كتشوفوا معنا على المباشر. مرحبا. شنو كتبيع انت؟ يعني كتجي هنا السوق الاسبوعي ديال سيد العيدي؟ كل مرة وفين، مرة سيد العيدي، مرة سوق اثنين، مرة حد، مرة ديك الاربعة سميشه، الاربعة الزراعة. يعني كدور في الاسواق على راسنا بنادم. شنو كتبيع انت؟ كنبيع صناعة، الدري كيبيع هذا. المهم الواحد هو اللي يخدم على راسو، فهمتيني؟ يعني مابقاش جالس غنمشيو نديرو نصرفو على والدينا، فهمتيني؟ حنا كنجيبو الدراهم. كاين اقبال على شوية وصافي. قرايه تمشيو نقراو، فهمتي؟ نعدي الباك دعيو معايا، غنشد الباك وغندير لكم الزرده وديما راه ديما راه. اذا مشاهدينا الكرام، مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي، كما كنتو كتشوفوا معنا على المباشر السوق الاسبوعي للسيد العيدي ضواحي سطات. اذا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي، نشكركم على حسن متابعتكم والى بث مباشر اخر ان شاء الله.